من المتوقع انه منخفض جوي على مرحلتين. المرحله الاولى بلشت امبارح عشيه ولغايه بكره قبل الظهر. بكره بعد الظهر الاحد هو المنخفض الاشد فعاليه، بحيث قيم الضغط رح تنخفض كثير والطقس يروح نحو طقس عاصف بدءا من بكره الظهر او بعد الظهر، وبيمتد لغايه نهار الاربعاء. مثل ما ذكرنا امبارح، خصائص او ابرز مميزات هذا المنخفض هو سرعه الرياح الشديده اللي رح توصل 90 كيلومتر على السواحل، 120 كيلومتر بالمناطق الجبليه العاليه. بالاضافه الى ذلك امطار غزيره، ثلوج كثيفه جدا على الجبال، نتوقع انه تتخطى المتر. تراكم جديد عن اللي موجود بين نهار بكره الاحد ونهار الاربعاء. بالاضافه الى ذلك كتل قطبيه رح ترافق هذا المنخفض، وبالتالي رح تتدنى درجات الحراره بشكل كثير كبير. هذا الشيء رح يؤدي الى تراكم جليد او تشكل جليد على الطرقات الجبليه. ومنتصف الاسبوع يعني بين نهار الثلاثاء ونهار الاربعاء من المتوقع انه الثلوج تلامس 700 متر فجر نهار الاربعاء، بينما بكره بتكون 1300 متر، اللي بعده 1000 متر نهار الاثنين، تتدنى 900 متر بالليل، ومن ثم كل نهار 900 متر. اخر التوقعات الجويه. بدنا نجدد كمان تحذيرنا للمواطنين من شده الرياح، خاصه لوحات الاعلانيه، لوحات الطاقه الشمسيه، المراكب، مراكب الصيد، بسبب ارتفاع الموج المتوقع باليومين ثلاثه المقبلين. هذا المنخفض كمان حسب اخر التوقعات من المتوقع انه ينكفئ كليا نهار خميس، مع برد شديد وتشكل جديد على الجبال يلي هي ما دون ال1000 متر بشوي.